السلام عليكم متابعي دراما سبورت. تعادل نادي أهلي حلب أمام الكويتي بكأس الاتحاد الآسيوي بنتيجة 1-1. تخيل إلى الآن أهلي حلب لم يفقد الأمل من التأهل من دور المجموعات رغم التعادل بالمباراتين ورغم خسارة مباراتين. يعني أهلي حلب عنده نقطتين فقط ولسه في أمل. نتيجة التعثرات اللي عم بتصير مع الأندية، الكهرباء بيتعادل بمباراة وبيفوز بمباراة، الوحدات نفس الأمر، الكويت نفس الأمر. فبالتالي إلى الآن أهلي حلب عنده الفرصة للتأهل من دور المجموعات، وبهذا المستوى اللي عم بيقدمه أهلي حلب مستوى مقنع نوعا ما، مستوى بيخلينا نتفائل، مستوى بعض اللاعبين ممتاز جدا ولازم نمدحه بهذا الفيديو، وبعض السلبيات كمان لازم نحكي عنها لتلافيها بالمستقبل. قبل ما نفوت بالتفاصيل بتمنى إذا عجبك الفيديو تعمل الاشتراك بالقناة، تفعل زر الجرس، ولا تبخل علينا باللايك. يلا على التفاصيل. شوف يا صديقي العزيز، كبداية أي نادي سوري ببطولة كأس الاتحاد الآسيوي، وللأسف الشديد دائما عم بنفوت للمباريات بنوع من الخوف، بنوع من عدم التركيز، بنوع من عدم الحضور الذهني، بنوع من الدربكة والإرباك وكل الموبقات اللي عم بتصير بكرة القدم بتلاقيها بالأندية السورية بأول 10 دقائق أو 20 دقيقة، سواء مع الفتوة أو مع أهلي حلب. دخل أهلي حلب بنوع من الخوف يا جماعة. ليش خايفين؟ يعني هذا الشيء اللي بصراحة بيحز بالنفس. نمتلك مواهب، نمتلك لاعبين. حكيت هذا الأمر بالنسبة لنادي الفتوة، وهلأ عم بحكيها على أهلي حلب. صدقا نحن لسنا بأقل من الكويت أو من النهضة أو من الوحدات أو من الكهرباء أو من أي نادي عربي موجود من هالأندية. ما لنا أقل وما لنا أفضل، لكن ما لنا أقل. يعني هالأندية عم تلعب معنا من دون خوف. نحن ليش خايفين؟ تلقينا أول هدف بأول 10 دقائق، أول ربع ساعة، نتيجة دربكة، خطأ دفاعي من دون أي معنى. يعني ما كان إلها أي معنى أنك أنت تفوت بهذا عدم الحضور الذهني وعدم التركيز من بداية المباراة. طبعا إذا حكينا عن تشكيلة أهلي حلب، دائما بنلاقي الكابتن معن الراشد عم بيعمل تبديلات، وما يعني فقط لما بتشاهد المباراة بتعرف تمركز اللاعبين وطريقة تواجد اللاعبين وانتشار اللاعبين بأرض الملعب، لأنه صعب كل مباراة عم بيلعب بتشكيلة مختلفة. ممكن بعض اللعيبة يعني مراكز معينة انت حافظ هالمراكز. شاهر الشاكر حارس، يعني لازم تعرف انه راح يتواجد بحراسة المرمى. زكريا حنان ظهير يمين. علي الريني وابراهيم الزين كمان أحمد حمو لعيبة يعني بالمراكز الموجودة. مصطفى تتان مع عامر فياض شفناهم بخط وسط المحور. الدربكة اللي عم شوفها هي بالحالة الهجومية، من حسن الدهان إلى محمد ريحانية إلى أحمد الأحمد إلى محمود نايف. طبعا لاعيبة مميزين جدا. في لا مركزية بالطريقة الهجومية، كون نادي أهلي حلب لا يمتلك مهاجم صريح رقم 9. يعني تصور الفريق اللي أنا تابعت أهلي حلب من بداية الألفينات، من أيام رضوان الأبرش وأنا الصاري، لا حتى قبل كمان مهند البوشي. فريق دائما عنده لاعيبة مهاجمين إلى عبد الفتاح الآغا. بتحس أهلي حلب بحاجة مهاجم رقم 9 صريح. دخل هذا شادوك، ما بعرف يعني جمهور أهلي حلب يصلحوا لي هالاسم، لأنه بصراحة لاعب غير معقول، غير طبيعي، غير جيد اطلاقا. كيف تم انتقاء هذا اللاعب؟ كيف تم يعني اللاعب المحترف، يعني اقل بكثير من مستوى اي لاعب موجود بالدوري السوري. ما بعرف شو الطريقه اللي تم الانتقاء فيها، لكن اقل يعني، لا من ناحيه التمرير، لا من ناحيه حتى طريقه الركض، بكل النواحي سيء جدا هذا اللاعب اللي دخل بالشوط الثاني. عموما الشوط الاول اهلي حلب على الارض فريق ممتاز. مشكلتنا يا جماعه من دون كره. مع الكره لاعيبتنا جيدين، مع الكره
كل لعيبة أهلي حلب جيدين على الأرض، عم بيلعبوا تمرير، مثلثات، بناء هجمة، لكن من دون كرة سيئين. هلا أنت مع كرة، كل لاعب، معلومة بسيطة جدا بكرة القدم وبيعرفوها أغلب المدربين، بتمنى إذا المدربين بيعرفوها أو لا، لكن بظن أغلب المشجعين بيعرفوها، لأن المتابع لكرة القدم العالمية بيعرفها. بكرة القدم أنت بتلعب 90 دقيقة، صح؟ صح. خلال هال90 دقيقة اللاعب بيلمس الكرة 3 دقائق. 87 دقيقة أنت عم تلعب من دون كرة، فقط انتشار. فأنت بس هال87 دقيقة لعيبتنا ما عم بيعرفوا يتحركوا. يعني تصور أنت مع الكرة 3 دقائق بالمباراة بالكامل. نعم أنت مع الكرة لعيب، مع الكرة صح عم تلعب. من دون كرة الانتشار سيء. الانتشار سيء. يعني نحن كنا محظوظين انه نادي الكويت ما عنده شيء. نادي الكويت ما عنده شيء. خلونا نكون صريحين من هاي الناحية. نادي الكويت كان ممكن يجيب 3 إلى 4 أهداف ببساطة. المساحات الموجودة خلف المدافعين. نعم اليوم تألق، على فكرة اليوم تألقوا إبراهيم الزين، وتألق زكريا حنان، وتألق علي الريني، وتألق أحمد حمو. الأصغرة تألقوا، نعم، لكن في مساحات نتيجة عدم عودة لعيبة خط الوسط إلى المساندة، وكمان الأجنحة ما عم ترجع. فنادي الكويت ما استغل هذا الأمر بشكل جيد. يعني لو عم بيلعب على المساحات فقط أهداف. طبعا تألق شاهر الشاكر بعدة فرص، كمان انفرادات كان عم يضيعوها لعيبة الكويت. نعم فريقنا مع الكرة كان جميل جدا. متعة انك تشوف اهلي حلب لما بتكون الكرة مع حسن الدهان الى محمود نايف الى محمد ريحانية الى احمد الاحمد. لعيبة يعني بيعطوك متعة من ناحية السرعة، من ناحية التمركز، من ناحية المراوغة. حتى مع دخول أنس الدهان وقبله كان حسن الدهان، لعيبة مميزين. طيب الهدف الأول كيف إجا؟ 3 تمريرات بسيطة جدا من محمد ريحانية إلى أحمد الأحمد إلى محمود نايف اللي كان تمركزه صحيح. محمود نايف يعني الفيديو الماضي مدحته. هذا اللاعب بيشبه نوعا ما طريقة لعب جهاد الحسين أكثر من محمود الأسود. على فكرة محمود نايف بيشبه طريقة جهاد الحسين أكثر من محمود الأسود، لكن محمود نايف ما عم بيتم توظيفه بشكل تكتيكي أفضل. ليش؟ محمود نايف على فكرة هذا إذا سدد من بعيد تسديدات سم. فأنت كيف لازم تخلي اللاعب يسدد من بعيد؟ سؤال مهم جدا. أنت لازم تعمل تدريبات قبل المباراة، تحضر اللاعبين لحتى يفتحوا مساحة جيدة لمحمود نايف. يكون في تدريب خاص انه انت تفتح المساحة لحتى لعيبة نادي الكويتي ما يراقبوا محمود نايف بمنطقة الصندوق، او يكون في مجال للتسديد ويسدد الكرة. لازم تستغل كل العوامل اللي او كل النقاط الإيجابية بفريقك. اليوم انت محمد ريحانية، كيف لازم تستغل محمد ريحانية؟ كمان محمد ريحانية لازم يستلم الكرة وهو مرتاح. كيف ممكن يستلم الكرة؟ من خلال العودة للخلف. التحركات اللي لازم يعملها محمود ريحانية لا تتجاوز الجزء 9 والسابع من الملعب. طبعا المدربين بيعرفوا هذا الشيء. الجزء 9 والسابع من الملعب يعني الطرف اليميني مع طرف بخط الوسط. هذا هو الجزء 9 والسابع من الملعب. لازم يتحرك فقط بهاي الجهة بالحالة الهجومية. فأنت هون عم بتريح اللاعب. التحضير للمباراة يا جماعة. محمود نايف ما شفنا تسديدات محمود نايف اليوم. نحن لازم نستغل هالتسديدات بالحالة الهجومية. لازم يكون في تحضير قبل المباراة لكل لاعب، حتى من ناحية تغيير جهة الملعب. فقط محمد ريحانية عم بيشتغل على تغيير جهة الملعب. فقط محمد ريحانية بالملعب عم بيشتغل على تغيير جهة الملعب اللي هي من أساسيات كرة القدم. أنا ما بدي حمل المسؤولية فقط للكابتن معن الراشد، لكن بصراحة الفريق بده شغل. بدك تستفيد من إمكانيات كل لاعب. اليوم أحمد حمو بالحالة الدفاعية هو أفضل ظهير بالدوري السوري. أحمد حمو بالحالة الدفاعية. بالحالة الهجومية نوعا ما، لكن بالحالة الدفاعية مميز جدا.
لكن مشكلة لعيبتنا كمان بين احيانا في دقيقتين 3 خارج المباراة، الكل مع بعض. المشكلة ما في لاعب بيساند الثاني، ما في لاعب بيشيل الثاني، الكل بتلاقيه خارج المباراة. مشكلة حقيقية. فبالتالي لازم نشدد على بعض النقاط. يعني هاي النقاط مهمة جدا، هاي ما انتقاد، بالعكس نحن بنتمنى توظيف هاللاعبين بشكل جيد، انه هاللاعب يتحرك بشكل جيد. بدنا اياه يلعب مع المنتخب، بدنا اياه يتألق، بدنا الاندية الخليجية تشوف هاللاعب بابرزه. يعني في مواهب باهلي حلب صدقا افضل من كتير مواهب عم بيلعبوا بالدوري السعودي. انا عم شوف الدوري السعودي اسبوعيا، في مواهب باهلي حلب وبنادي الفتوة، مواهب لكن توظيفها بالملعب خاطئ. انا كيف بدي استفيد من ثائر كرومة؟ كيف بدي استفيد من محمود نايف؟ كيف بدي استفيد من سرعة احمد الاحمد؟ كيف بدي استفيد من موهبة انس الدهان؟ كيف بدي استفيد من موهبة حسن دهان بالتمرير؟ لا، نحن ما عم نستفيد شيء. اغلب الفرص يعني بنشكل 8 إلى 9 فرص. ليش عم بنضيع فرص؟ ليش عم بنضيع فرص سواء مع الفتوة ومع اهلي حلب بالمباراة؟ والله يا داني نحن ضيعنا فرص وكنا جيدين. طيب ليش نحن عم بنضيع فرص؟ ما لازم نسأل حالنا هذا السؤال. اولا نحن ما عندنا لاعب رقم 9 بنادي اهلي حلب، ما في لاعب رقم 9، وكمان بنادي الفتوة بتحس في عبثية بتواجد محمود البحر بمكان خاطئ. محمود البحر مع جبلة بيلعب مهاجم رقم 9، مع نادي الفتوة عم حسه لاعب طرف ولاعب جناح، وماركوس جوزيف اقرب الى اللاعب رقم 9. فانت هون ظلمت محمود البحر. باهلي حلب انت ما عندك اساسا مهاجم، ما عندك مهاجم، ما تعاقدت مع مهاجم، ما جبت مهاجم صاحب سي في واشتغلت على هذا المهاجم ولعبت معه موسم كامل بالدوري وكان متألق. مين هداف الدوري السوري؟ محمد الواكد، له 4-5 سنوات هداف الدوري السوري. ليش محمد الواكد هداف الدوري السوري وعمره بال38 بال37 ممكن واصل لل40؟ نحن لا نمتلك آخر 6-7 سنوات ما في مهاجم يسجل أهداف، ما في توظيف صحيح، ما في مدرب بالكرة السورية عم بيشتغل بالحالة الهجومية، ما في مدرب، مع احترامي لكل المدربين، ما في مدرب عنده فكر هجومي. كل المدرب بده سلته بلا عنب، خايف من الخسارة فبيلعب بحالة دفاعية. أسهل شيء انك تلعب بالحالة الدفاعية، صدقا أسهل شيء بعالم التدريب انك تلعب بحالة دفاعية. ما بدها جيب اي شخص بيلعب حاله دفاعيه، تمركز، بمجرد ما استلم الفريق المنافس الكره الكل يرجع لنص ملعب الفريق وخلاص انتهى الموضوع. هاي هي الحاله الدفاعيه بفرقنا. لكن بالحاله الهجوميه كيف لازم توظف كل لاعب، كيف لازم تشتغل على كل لاعب، كيف لازم تبني الهجمه، ولما تكون الكره مع فريقك كيف لازم تجهز الهجمه لحتى تسجل اهداف. لازم تكون العقلية كيف ممكن تجيب الهدف. أنا شغلتي كمدرب وصلك للمرمى. حلو الكلام؟ نحن كم مرة وصلنا للمرمى بمباراة الفتوة؟ نعم كنا مستحوذين عم نلعب كرة. ومع أهلي حلب كم مرة وصلنا؟ نعم سددنا كم تسديدة، الحارس تألق، بس أنت لازم تحاول. أنا شغلتي كمدرب وصلك بعدد كبير من المرات للمرمى، تكون قريب من المرمى. بدنا على الأقل بالمباراة 4-5 تسديدات على المرمى. يعني الشغل الهجومي هو اللي عم بنعاني منه بصراحة. مهم جدا مشاركتنا ببطولة كأس الاتحاد الآسيوي لحتى نحكي عن هاي الأخطاء. بالدوري السوري أنت ما بتلاقي هاي الأخطاء. ليش ما بتلاقي؟ لأن الفريقين عم بيلعبوا لتفادي الخسارة، ما حدا عم بيلعب للفوز. لما بتلعب بكأس الاتحاد الآسيوي الفرق عم تلعب للفوز. انت هون يا اما بدك تجاري هالفرق يا اما فقط بدك تلعب انك ما تخسر. مشكلتنا الاساسية هي فقط بالحالة الهجومية. نحن بالحالة الدفاعية ممكن في مشاكل بالحالة الدفاعية، ما عم ننكر هذا الشيء، بس بالحالة الهجومية انت ما عندك افكار، ما عندك افكار تبني عليها بالحالة الهجومية. الشيء المميز يعني اللي عمله اهلي حلب، لازم نعطي كل ذي حقه. الكابتن معنا الراشد عم يشتغل على اللامركزية الهجومية، على اللامركزية، بس انا هذا اللاعب لازم استفيد منه 100%. ما بدي استفيد من محمد ريحانية فقط 5%،
ما بدي استفيد من محمد ريحانية 10% او محمود نايف او احمد الاحمد. لعيبة. عم نظلم هاللاعبين يا جماعة. هذا رأيي بصراحة بمباراة اهلي حلب و الكويت. يعني عم بتشوفوا نادي الكهرباء العراقي فاز على الوحدات. يعني انا للدقيقة 90 شفت الكهرباء مسجل 3-1. الكهرباء 10 الدوري العراقي حاليا على احد افضل الاندية الاردنية. الدوري مهم جدا. روح شوف الدوري العراقي، عم بيشتغلوا على الحالة الهجومية. ما في نادي سهل صار بالدوري العراقي. كل الأندية عاملة تعاقدات وجايبة أجانب وجايبة أفضل اللعيبة اللي موجودين بالدوري السوري إلى الدوري العراقي، شغالين على الدوري. لمين بدنا نحمل مسؤولية الدوري؟ لمين بدنا نحمل مسؤولية الشيء اللي عم بيصير؟ صدقا هاللعيبة بيستحقوا أكتر من هيك. في ناس عم بتقول أنا عم بظلم اللعيبة إذا ما حكيت عن الكرة السورية. نحن نمتلك جيل، نمتلك لاعبين، نمتلك مواهب. توظيفه بشكل صحيح هو المهم. صدقا 11 لاعب فيك توظف كل لاعب بحيث حتى ما يتعب 90 دقيقة يلعب ما يتعب، وتجيب هدف هدفين. ممكن تخسر إذا الفريق المنافس أفضل منك بمراحل، بتخسر. مومباي تعرض للخسارة قدام الهلال إجباري. الفريق اللي قدامك مدجج بالنجوم فراح تخسر، بس الفريق اللي معك بنفس المستوى وأحسن منك بشوي أو أقل منك بشوي، لا، لازم تلعب، لازم تستغل هاي الفرصة. ما عم بنقول نحن أهلي حلب ما عم بيواجه كبار آسيا، مع احترامي لكل الأندية اللي عم تلعب بكأس الاتحاد الآسيوي. نحن يا جماعة أقل. امبارحة أصدقائنا العمانيين شوي زعلوا من الكلام اللي كنت عم بحكيه بمباراة الفتوة والنهضة. يا عمي والله أنتوا أحسن منا. أنا دائما عم بمدح بالكرة العمانية وبالكرة البحرينية، بس نحن عم نحكي عن حالة موجودة بالكرة السورية. ما عم لاقي مبرر للشيء اللي عم بيصير مع أنديتنا. نحن نمتلك أكثر من 1,000,000 لاعب كرة قدم. يعني مع احترامي لأخوتنا بالبحرين وسلطنة عمان، سوريا تعيش كرة قدم، تتنفس كرة قدم. لازم حتى يعني إذا بدنا نحكي عن الأخوة بالسعودية بقطر نحن كشعب نتنفس ونمتلك مواهب. مشكلتنا الأساسية الخوف، عدم التنظيم. مشكلتنا تتعلق بأن ما في روزنامة دوري واضحة وصحيحة. لكن أنا ما بدي أظلم لاعيبتي. هل لاعبين الشباب مثل إخواتي الصغار ما أعمارهم ما تتجاوز ال 18. أنس الدهان 17 مواليد 2002 2001. هاللاعيبة ما لازم نظلم هاللاعيبة وما نحكي. لا، لازم نحكي وندافع عن هاللاعبين. هاللاعيبة بيستحقوا أماكن وأندية واهتمام وتوظيف بشكل صحيح. هذا كل شيء حاب أحكيه عن مباراة أهلي حلب والكويت. حبيت فضفض كمان. أتمنى يعجبكم الفيديو وتكونوا بصحة وخير وسلامة.